السلام عليكم بعديا. هذا الفيديو غندويو على اقوى 10 شخصيات في ون بيس، 5 الشخصيات من القراصنه و5 الشخصيات من البحريه، غيكونوا بترتيب من الاضعف للاقوى. باش نزيد نشرح راه ماشي غنخلطوا بيناتهم، يعني غنقارنوا البحريه بوحدهم من الاضعف للاقوى، وغنقارنوا القراصنه من الاضعف للاقوى. فهمتوا ياك؟ يلا نبداو. غنبداو باقوى شخصيه في البحريه، وفي المرتبه 5 عندنا كيزارو اللي عنده فاكهه البيكا بيكا نومي من نوع لوغيا، وعمره 58 عام. هو اسرع شخصيه في البحريه، ويقدر يكون اسرع شخصيه في الانمي كامل مناصفه مع اينيل. المهم كيزارو ادميرال في البحريه، وكلنا شفنا شنو دار الجيل الاسود قبل عامين، وقرب يقتل زورو كل ما اوصب. يا اوصب بركة. اي بركه، بس عندك صح، بركه شويه ديال المعقول. كيزارو كان قرب يقتل زورو كل ما التدخل ديال ملك الظلام ريلي اللي تدخل في اخر لحظه، ولكن من بعد العامين كيزارو الظهور ديالو كان ضعيف شويه. والراي ديالي الشخصي الا مشى دار لايقاظ الفاكهه ديالو غتبدل الرتبه فين كاين دابا. وفي المرتبه 4 عندنا فوجيتورا، واللي عنده فاكهه زوشي نومي من نوع باراميسيا. من الشوفه الاولى يحسب لك كبير في العمر، ولكن عمره الحقيقي هو 54 عام، وهو اللي عنده اقوى هاكي ملاحظه في البحريه. وتا حد ما ينكر القوه ديالو، كيقدر يستدعي النيازك وكيعرف القتال بالسيوف، وفوق هذا الشيء كامل يقد يهز الجزيره بلا مجهود منه كيف ما شفنا في ارك دوريس روزا. وهذا احسن شخصيه عندي في البحريه، حيت لحد الان هو الشخصيه الوحيده اللي كيهموه المواطنين وكيراعي ليهم، وكنتسنى بحماس نعرف السبب اللي خلاه يكون عمى. وما تنساش انه هو اللي عور راسو بسبب شي حاجه ما قدرش يتراجع عليها. وفي المرتبه 3 عندنا اكاينو، هو الادميرال الاول في البحريه دابا، وعنده فاكهه الماغو نومي من نوع لوغيا، عمره 55 عام. وهذه الشخصيه هو اسوأ شخصيه عندي في البحريه، والسبب ماشي هو حيت قتل ايس، كيبقى هذاك واجب ديالو وما كنلوموش، ولكن ما كنحملوش بزاف ديال الاسباب، مثلا انه ما كيحترمش هذوك اللي معاه في البحريه، وعادي عنده يقتل اي واحد في البحريه وعادي، كما شفنا مع كوبي اللي كان قريب يقتلو كل ما التدخل ديال شانكس. اما من ناحيه القوه راه ما يمكنش نتناقشوا عليها، لا انا لا انت. وعنده وحده من اقوى الفواكه الهجوميه لدرجه تخترق اقوى رجل في العالم ادوارد نيوغيت ولا اوياجي. في المرتبه الثانيه عندنا البودا سينغوكو، واخا شفنا غير لقيطات قلال في القتال ديالو ضد لوفي وضد تيتش والطاقم ديالو، الا انه بان واعر بالفاكهه ديالو الهيتو نومي من نوع زون اسطوريه. وما نساوش ان في عمره 79 عام، ولكن من بعد الارك المارين فورد قدم الاستقاله ديالو ولا استاذ. والقوه ديالو الحقيقيه غتبان في فلاش باك ديال غارب. وما تنساش ان ملك القراصنه روجر اعترف بالقوه ديالو. اما في المرتبه الاولى عندنا مونكي دي غارب، وكيبان لي ما كاينش اللي غادي يختلف معايا. تخيل معايا هو الواعر فيهم بلا ما يحتاج يكون عنده قوه ديال الفاكهه، وباقي واعر واخا وصل 78 سنه، وكان كيتقاتل مع روجر وشحال من مره قربوا يقتلوا بعضياتهم. نعطيك مثلا مثال على القوه ديال غارب. عقلتوا على باليت اللي كان ربح الجيل الاسود وبزاف ديال القراصنه كان تيربحوا روجر بالزربه، واش كتسنى؟ غير ربحوا قرب حتى هو بالزربه بلا مجهود. كان ممكن انني ندير اوكيجي، ولكن هو ما بقاش في البحريه، يعني انه استقل ما بقاش مع البحريه. المهم دابا غندوزو لاقوى 5 شخصيات في القراصنه، وغندوي على القراصنه ديال دابا اللي كاينين دابا الحاليين، وغنحيدوا العاطفه وندويو بالمنطق. ولكن في المرتبه 5 غتسمحوا لي ندير فيها العاطفه. في المرتبه 5 عندنا سانجي، والسبب اللي خلاني انا نديرو في هذه المرتبه هو بزاف ديال الاسباب، واللي اهم سبب هو انه الشخصيه المفضله ديالي. كنظن هذا سبب بيخليك نديرو حتى في المرتبه 1، ولكن ما بغيتش نعيق عاوتاني وليت درتو غير في هذه المرتبه 5. كلامك صحيح. في المرتبه 4 عندنا مارشال دي تيتش. كيف ما سمعتي، عارف بزاف منكم كانوا كيتوقعوا نديرو في المرتبه 2 ولا 1 كاع. اولا حيت من عائله الدي، وثانيا حيت عنده 2 فواكه الغورا نومي واليامي نومي، ولكن راه لدابا باقي مدى الايقاظ حتى وحده فيهم، وباقي كيعتمد على اسلوب الغدر. في المرتبه 3 عندنا ملك الوحوش كايدو، اللي عنده فاكهه الفيش نومي، وهي من نوع زون اسطوريه، وعمره 59 عام. الفاكهه ديالو كتخليه يتحول للتنين، وكتعطيه قوه ديال تنفس التنين، وهو من طبيعه الحال متقن لجميع انواع الهاكي. وفي المرتبه 2 عندنا لوفي، اللي عنده فاكهه الهيتو نومي من نوع زون اسطوريه موديل نيكا حكيم الشمس، وهو دار الايقاظ الفاكهه ديالو وكيتلاعب بالفضاء. ودابا عنده اخطر قدره اللي هي الخيال، ولكن باقي ما عارف كيفاش يستعملها.
غندوزو للمرتبه واحد. في هذه المرتبه واحد عندنا جوج شخصيات متساويين. الاول اللقب ديالو قاتل هاكي التنبؤ، والثاني اقوى سيف في العالم واللي هما شانكس وعين الصقر ميهوك، وهما بجوج عندهم قوه استثنائيه وهي طور اخر من هاكي التنبؤ. انا نشرح لكم مثال. مثلا تخيل معايا انك انت اللي كتفرج هو شانكس وانا مثلا سانجي وكنتقاتلوا، وكيتخيل ليا انني ربحتك، ولكن راه ما ربحتك ما والو، وطلع داك الشيء غا مستقبل مزيف وريتيه ليا انت اللي هو شانكس. وهاد القوه كان لمح ليها اودا في القتال ديال لوفي ضد ميهوك في الحرب ديال المارين فورد، ملي هجم لوفي على ميهوك ووراه مستقبل انه غيتقطعوا ليه يديه، الشيء اللي خلى لوفي تراجع. هنا غنكونوا سالينا من اقوى 5 شخصيات في القراصنة واقوى 5 شخصيات في البحريه. كنت بغيت ندير اقوى 5 شخصيات في الجيش الثوري، نخليوهم حتى شي مره جايه ان شاء الله. تلاقاو في فيديو جديد، تهلاو.